السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أعزائي في قناتكم فيديو استفيدي من جديد. أتمنى أن تكونوا بألف خير. أولا أريد أن أشكركم كثيرا، شكرا على رسائل تهنئتكم بخصوص وصول قناتنا إلى 3 مليون مشترك، وشكرا على ثقتكم وعلى متابعتكم وعلى تشجيعكم الدائم. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم وصفة رائعة جدا لإنبات الفراغات في الشعر. هذه الوصفة مختصة في إنبات الفراغات وكذلك في تقوية الشعر، وهي عبارة عن كريم كما رأيتم في صورة العرض. قدمت لكم الكثير من الوصفات التي تكون سائلة، ووصفتنا لليوم هي وصفة كريمية ولا تحتوي على أي رائحة. لن نستخدم فيها لا ثوم ولا حلبة، ونتائجها رائعة جدا في إنبات فراغات الشعر. كذلك إذا كنت سواء رجل أو كنت امرأة ولديك بداية الصلع، لا أتحدث عن الصلع المتقدم، أتحدث على بداية الصلع، يمكنكم استخدام هذه الوصفة لتأخير ظهور الصلع في وقت مبكر. مثلا إذا أنت رجل ولديك صلع وراثي، مثلا أبوك بدأ لديه الصلع مثلا في سن 25 وأنت تخاف من أن يحصل نفس الشيء، فيمكنك استخدام هذه الوصفة لكي تؤخر مدة أو تؤخر ظهور الصلع في شعرك. إذا كنت مثلا تعانين من فراغات جراء تساقط الشعر أو لأي سبب معين، يمكنك استخدام هذه الوصفة، فهي رائعة جدا. أيضا تصلح إذا كانت لديك ثعلبة. الوصفة أيضا تصلح لإيقاف تساقط الشعر، يمكنكم استخدامها لهذا الهدف. أيضا سنستخدم في هذه الوصفة مجموعة من المكونات السهلة البسيطة والمتواجدة في كل الدول، يعني لن تحيري في إيجاد هذه المكونات حتى إذا لم تكن متواجدة لديك في البيت، وثمنها رخيص جدا. أول مكون سنحتاجه في هذه الوصفة هو زيت جوز الهند، وهو الذي سيعطينا ذلك القوام الكريمي. هذه الوصفة في فصل الصيف لن تكون كريمية، ستكون سائلة، لكن في فصل الشتاء بما أن زيت جوز الهند الأصلي يكون قوامه في فصل الشتاء قوام كريمي، فسيعطي لهذه الوصفة قوام كريمي أيضا. ثاني مكون في هذه الوصفة هو الفحم، وهنا أنا لا أتحدث عن الفحم الذي نستخدمه في الشواء، ليس ذلك النوع من الفحم. ضروري أن تأخذوا هذه النقطة بعين الاعتبار، لأنه إذا استخدمتم ذلك النوع من الفحم سيعطيكم نتيجة عكسية. أنا أحذركم، هذا الفحم تقومون بشرائه من الصيدلية، معروف تحت اسم أكتيف شاركو، ومعروف تحت اسم الفحم الطبيعي، وهو يباع عند كل الصيدليات، وثمنه ليس غالي يعني مقابل النتيجة التي سيعطيها لنا في هذه الوصفة، وهذا المكون ضروري جدا في هذه الوصفة. تقومين بشراء علبة صغيرة من الفحم الطبيعي من الصيدلية، وتقومين بدق 3 حبات من هذا الفحم. ثالث مكون سوف نحتاجه في هذه الوصفة هو بودرة نواة التمر. بودرة نواة التمر طريقة الحصول عليها سهلة جدا، لن أتكلم عليها في الفيديو لأنه سيكون طويل. سأترك لكم رابط طريقة صنع بودرة نواة التمر تحت في صندوق الوصف. بالنسبة لبودرة نواة التمر يمكنكم إيجادها عند العشابين، إذا كان هناك عشاب تثقين به اشتريها من عنده، وهي رخيصة جدا. المكون التالي هو زيت السمسم. يمكنكم تعويض زيت السمسم بزيت الخروع أيضا، ليست هناك مشكلة، سواء زيت السمسم أو زيت الخروع. وآخر مكون سنحتاج إليه في هذه الوصفة، وهو أيضا مكون رئيسي فيها، وهو السدر. السدر معروف جدا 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 أنه ينبت الشعر، معروف، يعني لا أظن أن هناك شخص لا يعرف أن السدر ينبت الشعر. هذه المكونات التي ذكرتها في الوصفة تقوم بإنبات الشعر 100%، فالسدر من بين هذه المكونات. وهنا أنصحكم أن تشتروا السدر أوراق وتقومون بطحنه في البيت.
هذه هي المكونات بالنسبة للوصفة. كما ترون مكونات يمكنكم إيجادها حتى إذا لم تكن متواجدة لديكم في البيت، يمكنكم إيجادها بكل سهولة عند العشابين وعند أيضا الصيدليات. وقبل أن أقدم لكم طريقة هذه الوصفة، لا تنسوا من فضلكم أن تضعوا لايك للفيديو لكي تشجعونا على إعطائكم المزيد من الوصفات الطبيعية المجربة. هذه الوصفة هي فقط ستجدونها في قناة فيدي واستفيدي، لن تجدوها في أي قناة أخرى وفي أي موقع آخر. لطريقة عمل هذه الوصفة سنحتاج إلى 3 ملاعق كبيرة ممتلئة من زيت جوز الهند، ومقابل كل 3 ملاعق كبيرة أو مقابل كل ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند سنحتاج إلى حبة من حبوب الفحم الطبيعي. إذا سنحتاج إلى 3 ملاعق كبيرة من زيت جوز الهند، ونضيف إليه كما قلت لكم 3 حبوب من حبات الفحم مدقوقة. نضيف ملعقة صغيرة غير ممتلئة من بودرة نواة التمر. نضيف ملعقة كبيرة من مسحوق السدر أو أوراق السدر مطحونة. وأخيرا نضيف ملعقتان كبيرتين من زيت السمسم أو زيت الخروع، أو يمكنكم عمل ملعقة كبيرة من زيت السمسم وملعقة كبيرة من زيت الخروع إذا كنتم تتوفرون على الزيتين مع بعضهما بطبيعة الحال. لكن إذا كنتم تتوفرون سواء على زيت الخروع أو زيت السمسم يمكنكم استخدام إحدى الزيتين، ليست هناك أي مشكلة. ونقوم بخلط هذه الوصفة جيدا حتى تقوم هذه المكونات بالاندماج مع بعضها البعض. لطريقة الاستعمال كما قلت لكم، أفضل ما في هذه الوصفة هي أنها خالية تماما من الرائحة. يعني حتى إذا كنت سيدة متزوجة لا تريدين مثلا إزعاج زوجك برائحة الثوم أو رائحة الحلبة، لأنه لدي وصفة رائعة في القناة. تلك الوصفة أعتبرها أفضل وصفة لإنبات الشعر، لكن فيها رائحة الحلبة والثوم، وهناك من لم يحب هذا. لكن هذه الوصفة لا تحتوي أبدا على أي رائحة من أي نوع. بالنسبة لطريقة استخدام هذه الوصفة، وأنصتوا معي جيدا لأنه طريقة عمل هذه الوصفة 50%، وطريقة وضع هذه الوصفة على شعرك وعلى فراغاتك هي 50%. ضروري جدا قبل أن تقومي بوضع هذه الوصفة على فروة شعرك أن تكون فروة شعرك نظيفة، وهذا ضروري جدا. يعني هذه الوصفة إذا كانت لديك مثلا قشرة في شعرك، من الأفضل ليس من الأفضل، ضروري جدا أن تقومي بغسل شعرك جيدا من القشرة حتى تعطيك هذه الوصفة مفعولها. إذا وضعت على الشعر به قشرة فلن تعطيك مفعولها أبدا. وضروري جدا أن تقومي بتعريض شعرك سواء للبخار الساخن أو سواء تقومين بأخذ شاور لشعرك يكون ساخن حتى تنفتح المسامات، أو تأخذين فوطة تضعينها في الميكروويف، بعد ذلك تقومين بلفها على شعرك أو على فروة شعرك. المهم يجب تعريض مسامات شعرك للبخار الساخن أو للحرارة بصفة عامة حتى تنفتح المسامات. أو يمكنك إذا كانت لديك فراغات معينة في شعرك، مثلا فراغات في مقدمة شعرك، يمكنك مثلا أخذ فوطة بها ماء ساخن أو فوطة في الميكروويف ووضعها على ذلك المكان بعينه. إذا كنت تريدين ذلك المكان بعينه وليس شعرك بالكامل يمكنك عمل هذا. بعد ذلك تأخذين هذه الوصفة كما قلت لك على شكل كريم، تأخذينها بيدك وتضعينها على ذلك المكان الذي تريدين إنبات الشعر فيه بعد عمل طريقة تسخين فروة الشعر. أنا أفضل من الأفضل أن تتركي هذه الوصفة على شعرك ليلة بكاملها، يعني تضعينها في الليل وفي الصباح تقومين بغسل شعرك. أو على الأقل مثلا أنت تشتغلين في الصباح ولا تستطيعين مثلا الذهاب بالعمل بالوصفة بشعرك، على الأقل تتركينها لمدة 5 ساعات على شعرك. يعني هذا أقل شيء لكي تعطيك هذه الوصفة النتيجة الرائعة.
ومن الأفضل أن تأخذي مثلا منديل مصنوع، يعني نحن نسميه بالمغرب منديل حياتي. يمكنك أخذ منديل وضعه على شعرك، أو أخذ بنيه بلاستيكي وضعه على شعرك. يجب أن يكون شعرك مغطى حتى تعطيك النتيجة، حتى تعطيك الوصفة النتيجة التي تريدينها. وتقومين بعمل هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع. الآن يمكنك عملها يوم نعم ويوم لا، يعني يوم نعم ويوم ترك، ليست هناك مشكلة. كما يمكنك عملها 3 مرات في الأسبوع على حد أقصى إذا أردت ذلك. هي الوصفة ليست منها أي ضرر، يمكنك عملها مرة، يعني يوم نعم يوم لا، ويمكنك عملها 3 مرات في الأسبوع. وستلاحظين عزيزتي أن هناك شعر ينبت في الأماكن الفارغة، لأن الفحم يقوم بتنشيط فروة الشعر، السدر يقوم بإنبات الشعر، زيت الخروع أو عفوا زيت السمسم معروف بخصائصه منظفة لفروة الشعر والمزيلة لفطريات الشعر. بودرة نواة التمر معروفة أيضا بإنباتها للشعر، وبالنسبة لزيت جوز الهند فهو معروف بخصائصه المفيدة والمغذية والمطولة للشعر.